السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في سلسله طاز بالكمبيوتر. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نصاوبوا جوج ديال القطع ملي كتبقى من اكسسوارات المطبخ اللي هي الغطاء ديال الثلاجه، وممكن تستعملوا حتى غطاء ديال الفران او غطاء ديال البلاكار اللي عندكم في الكوزينه. وغادي نصاوب معكم هذا الصاك ديال الخبز. غادي نوريكم الطريقه كيفاش صاوبت هذا الغطاء ديال الثلاجه. اولا كناخذوا العبار ديال الثلاجه، العرض والطول. العرض ديال الثلاجه كيبقى هو هذا، كيف ما عندي العرض ديال الثلاجه كنزيد عليه فقط القياس ديال الخياطه. مثلا انا عندي هنايا 54 سنتيم اللي درت في هذا العرض ديال هذه القطعه. 54 سنتيم زايده فيها قياس ديال الخياطه، هي العرض فيها تقريبا شي 50 سنتيم، وانا زدت 2 سنتيم من كل جانب. وبالنسبه للطول ديال الثلاجه كناخذوا الطول وكنزيدو عليه القياس شحال غادي نزيدو من الجناب ديال من الجوانب. انا زدت 30 سنتيم، كناخذوا 30 سنتيم هي الاولى، ها هي 30 سنتيم زائد العبار ديال الطول ديال الثلاجه. هذاك الكاري الفوقاني كناخذوه من الكاري الفوقاني ديال الثلاجه، مثلا عندي فيها 60 وكنزيد 30 اخرى، يعني جوج 30 من هنا و30 من هنا من الجوانب بجوج باش كتجيني الثلاجه هابطه من الجوانب. فهذيك 30 سنتيم هي اللي كندير فيها الزواقه اللي غادي نحط ديال الطاز بالفاسي او لا اي زواقه بغيتو ديروا. فانا من بعد ما خديت هذه القطعه قطعتها، ديت المعلم صايب لي السوجي وصاوب لي طرز. بعد ما اختاريت انا رشمه وضعت انايا جوج ديال الرشمات في القنت، هما نفس الرشمه اللي درت في السربيته باش يجي السيري كله بحال درتها من هاد الجهه ودرتها من هاد الجهه هادي، ودرت واحد الكوزه هكا في الوسط. جاتني القطعه بحال هكا، غادي يجيو هكا نازلين من الجوانب. نفس الخدمه درتها من الجانب الاخر هكا. دابا من بعد ما جبتهم عند المعلم بعد ما طرزوا ما بقى لي الا ندير تكفيفه، والتكفيفه غادي ندير تكفيفه عاديه كيف ما درت الخدمه ديال السرابت تكفيفه. وما تنساوش ليا القنت دائما تتقنوه باش يجي الخدمه مفينيه مزيان. من بعد ما غادي ندير التكفيفه ديال هاد القطعه ديال الثلاجه غادي نقيها ننظفها مع هاد الخيوط من اللور ونصلحها ونوريها لكم ان شاء الله. القطعه الثانيه غادي تكون هي الصاك ديال الخبز. درت انا واحد اللمسه بسيطه في الصاك ديال الخبز، يعني من بعد ما خديت العبار انا نقول لكم العبار ديال هذا الصاك. القياس ديال هذا الصاك هو 102 يعني متر وجوج سنتيم، والعرض ديالو 36 سنتيم. نفس هذه القطعه هي عاوتاني درت لها السوجي دائما، يعني القطع كلهم بعد ما تفصلوهم ديروا لهم السوجي باش ما كيتنسلش هذا الثوب. جيت لجانب واحد من هذه القطعه هذه، يعني خليت هنايا الفوق تقريبا واحد 18 سنتيم، غادي نقول لكم من بعد علاش خليت 18 سنتيم. وكتبت هنايا عباره ديال باغيت ماروكان، هيا كتبت باغيت ماروكان. ممكن تكتبوا اي حاجه بغيتو، وبحق هاد النجيمه هو زادها ليا جات زوينه. ممكن تكتبوا اي حاجه بغيتو ديروا في هذا الصاك، ممكن ديروا ساكابان حتى هي كتجي زوينه، ممكن تكتبوها بالعربيه تكتبوها بالفرنسي كيف ما بغيتو، كيبقى الاختيار ديالكم. لكن المعلم اي حاجه طلبتوها منكم اي حاجه اي رشمه بغيتو ممكن ديروا حتى رشمه الشكل ديال الباغيت مثلا تخرجوه من جوجل وتسكرينيو داك التصويره مثلا ديال الباغيت وكيقدر يرسمها لكم وتجي مزيانه. دابا من بعد ما درت جبتو من بعد ما تطرز غادي ندوزو باش غادي نخيطوه. غادي ناخذ هذيك القطعه ديال اللي قطعت باش نصاوب الصاك، غادي نثنيها على جوج هكا في الظهر ديالها. غادي نجي للجوانب من هنا وغادي نحسب 8 ديال السنتيم
نحسب 8 ديال السنتيم ونطراسي. عاود نجي نفس الجهه اخرى ونحسب 8 سنتيم، وغادي ندير واحد الخط. انا حصلت على واحد الخط بحال هكا. دابا غادي نخيط من هنا من الجوانب، غادي نخيط على سنتيم، غادي نخيط هنا بالماكينه من هذا الجنب وندوز الجانب اخر ونخيط عاود هنايا على سنتيم، وغادي نخلي هذه مفتوحه. حصلت على جوج ديال القطع اللي فيهم 60 سنتيم على 5 سنتيم، وغادي نخيطهم. غادي نتنيهم بحال هكا وندير الثانيه الثانيه ونخيط بحال هذا الشكل. غادي نمشي نخيطها، واما غادي نخيطها كاينه هذه الطريقه الثانيه، غادي نخيطها ونقلب هاد السمطه هادي. نتوما كتختاروا الطريقه اللي تناسبكم اكثر. دابا من بعد ما خيطت هذوك الجوانب، خيطتهم على نص سنتيم، جاوني بحال هكا من جوج جهات، وصوبت هذاك السماطي خيطتهم وصلحتهم، عاودت لهم خياطه من الفوق. انا خيطت وقلبت وعاودت الخياطه من الفوق وصلحتهم. دابا غادي ندوزو باش غادي نركبو السماطي. غادي نجيب لهاديك البلاصه فين خيطت
هنايا على نص سنتيم. هاد الفتحه اللي خليت غادي نتنيها، نتني على نص سنتيم اولا سنتيم، وغادي نجي نجيبها مع الخياطه، مع الاخر ديال الخياطه هكا، وغادي نقبض بالفنسه. غادي نجي للجانب اخر نتني نفس القياس ونجيبها لاخر فين وقفت الخياطه، ونقبض بالفنسه. غادي ندير واحد الفنته نشد بها هنايا في الوسط، وغادي نجي باش نركب هاد السماطي. غادي نحسب من الجانب، غادي نحسب 10 ديال السنتيم، ممكن نديرو 8، ممكن نديرو 10. وغادي ندخل هاد السمطه هادي، غادي ندخلها ونقبضها بفنته. نفس الشيء من هاد الجانب، غادي نحسب 10 ونجيب الجانب اخر من السنطه ونحطها. ممكن تحكموا نتوما في الطوله ديال السنطه كيف ما بغيتو، ممكن تزيدوا ممكن تنقصوا على حسب القياس اللي بغيتو. غادي نخيط انا دابا هنايا، غادي نبدا بالخياطه من هنا وندوز عليها كلها بالخياطه حتى لهنايا. نفس الشيء، نفس الخدمه غادي نديرها من الجانب اخر. غادي نتني ونركب السمطه الثانيه.
الصاك ديال الخبز من بعد ما خيطته، صايبت ليه داك السماطين وخيطتهم من الداخل بحال هكا، ثبتهم مزيان بالخياطه من هنا، ثبتهم بالخياطه من هنا ومن هنا. دابا غادي نجي باش نركب الخيوط اللي غادي تركبوا. ممكن تختاروهم من المكرامي، انا درت هاد الخيوط ديال المكرامي، ممكن ديروا غير الثوب وتخيطوه هما اللي تستعملوه. غادي ندخلهم من هاد الفتحات اللي خلينا من الجناب. غادي ناخذ واحد الفنته. بالنسبه لهاد الخيوط كل واحد فيهم درت فيه متر، هما غادي يكونوا جوج. غادي ناخذ واحد الفنته وغادي ندخلهم من هذوك الفتحات ديال الجناب. غادي يدور، غادي ندخلو من هنا ويدور على جوج جهات ونخرجو من الجهه اخرى، والثاني غادي يكون العكس ديالو. هكا منين نسالي من هاد الجهه ندوز ندخلو من الفتحه الثانيه. غادي نخرجو من هنا. غادي ندخل واحد العقيقه هنايا باش ما يتحلش، ما يبقاش يخرج. غادي ناخذ واحد العقيقه، ممكن تختاروها بالشكل اللي بغيتو. انا اختاريت عقيقه كبيره باش يدخلوا الخيوط بجوج. ممكن ما ديروش العقيق، تكتفيو انكم تعقدوا هاد جوج ديال الخيوط باش ما يتحلش وصافي. كنا غادي ندخلهم بجوج. من بعد ما صكبت ليه داك الخيوط درت ليه ديك العقيقه باش ما يخرجش، وهذا الشكل النهائي. كنقدروا نحلوه ونجمعوه هكا، يجي الشكل ديالو زوين. نتمنى تكونوا عجبتكم هذه الفكره هذه وتطبقوها.